السلام عليكم. اليوم غنبداو الشابيتر 1 اللي هي ليشانتيوناج. فوالا غنبدا لكم ان شاء الله بواحد لابليكاسيون انطلاقا منها غتفهموا ان شاء الله. ابليكاسيون، هاد لابليكاسيون عندنا واحد البوبيلاسيون، عندنا واحد لابوبيلاسيون فيها واحد جوج تخوا. دونك غران ان ديال هاد البوبيلاسيون شحال كتساوي نورمال حنت ديال لا بوبيلاسيون، يعني واحد جوج ثلاثة، دونك تخوا. لا طاي ديشانتيون اللي هو ان بوتيتين، خاصنا نفرقو على غران ان ديال البوبيلاسيون، بوتيتين ديال ليشانتيون تيكالا 2. هذا هو لا طاي ديشانتيون. حنا غنتيريو في هاد ليكزارسيس، حنا غنتيريو جوج، حنا عندنا لا طاي ديشانتيون اللي هو ايكالا 2. عندنا باغ اكزومبل لو تيراج افيك روميز، le tirage avec remise. C'est-à-dire, ce qu'il y a un tirage avec remise, il y a avec répétition. Il y a une répétition. Donc, هاد البوبيلاسيون كتكون معرفة بجوج الحوايج، كتكون معرفة بلي كارتي ولا موين، كيكونوا دوني ولا ما كيكونوش دوني. المهم حنا نخرجوهم باش هكا نفهمو كتر، باش نعرفو نديرو خرجو لا موين دو بوبيلاسيون. بغينا مثلا نخرجو لا موين دو بوبيلاسيون. لا موين دو بوبيلاسيون اش كتساوي؟ هي لا صوم ديال اكس اي، يعني 1 بلس 2 بلس 3، يعني 6 سير غران ان ديال لا بوبيلاسيون، حيت حنا كنهضرو على بوبيلاسيون، يعني 1 2 3 غران ان هي هادي 3، دونك 3 ايكالا 2. ليكار تيب ديال لا بوبيلاسيون عندنا كتساوي هي 1 سير ان لا صوم ديال اكس اي او كاري موان اكس بار او كاري. هادي ديال لا بوبيلاسيون حتى هي. هادشي كامل حنا حد الان باغيين غادي غير في بوبيلاسيون. 1 سير ان عندنا هي 3 ديال لا بوبيلاسيون، غران ان هي 3. لا صوم ديال اكس اي او كاري، الا جينا حسبنا لا صوم ديال اكس اي او كاري غنلقاوها هي 1 او كاري بلس 2 او كاري بلس 3 او كاري هي 14 موان اكس بار او كاري. اكس بار او كاري هو لا موين، يعني 2 au carré، يعني la moyenne au carré 2 au carré il y a 4. Donc l'écart type هنايا هي تخرج لينا، ولا هنا نكتبو الفاريونس، هادي الفاريونس هادي عفوا شحال كتساوي هي 2 sur 3، يعني l'écart type اللي هي الراسين ديال لا فاريونس، يعني هي الراسين ديال 2 sur 3. دابا غنمشيو ليشونتيون، دابا غنتعاملو بليشونتيون. ليشونتيون قلنا تيرينا جوج، لا طاي ديشونتيون ايكالا 2. ركزوا معايا، لا طاي ديشونتيون ايكالا 2. دونك اش غتكون في البوبيلاسيون؟ غتكون عندنا في ليشونتيون اما 1 1 بويسكو لو تيراج افيك روميز، دونك تقدر تعاود لينا 1 1. داكشي علاش درنا 1 1، حيت لو تيراج افيك روميز افيك ريبيتيسيون. دونك تقدر تكون عاوتاني عندنا 1 2 ولا 1 3، عاوتاني 2 1 2 وجوج 3 3 1 3 2 3 3. دونك هنايا هذه ديستريبيسيون ديشونتيوناج. هنا عندنا ايشونتيون الاول، ايشونتيون الثاني، طاي يعني طاي ديال جوج ثالث رابع خامس وانسي دي سويت. فوالا هنايا غنديرو لا موين ديال شاك ايشونتيون. شاك ايشونتيون هذا كيتسمى ايشونتيون، هذا ايشونتيون وهذا ايشونتيون. شاك ايشونتيون غنديرو ليه لا موين ديالو. كيفاش غنديرو لا موين ديالو؟ هذا بليس هذا، عندنا طاي ديشونتيون اللي هو جوج، 1 بلس 1 على 2، 1 بلس 1 2 على 2 و 1، 1 بلس 2 على 2 و 1 ونص، 1 بلس 3 على 2 هي جوج، 2 بلس 1 على 2 اللي هو طاي ديشونتيون و 1 ونص، انسي دي سويت نفس الطريقة، جوج ونص، جوج ونص et 3.
Voilà. C'est une distribution des moyens d'échantillons. Distribution distribution des moyens des échantillons. Des échantillons. Voilà. باش غنديرو من هنا ملي خرجنا لا مويان ديال شاك échantillon غنخرجو لا مويان دي مويان. La moyenne des moyens des échantillons. Voilà. La moyenne des moyens, غنشدو total ديال واحد بلس واحد ونص بلس جوج بلس واحد ونص بلس دو بلس 2,5 بلس 2 بلس 2,5 بلس 3. إلا حسبتو التوتال غتلقاو 18. 18 سير شحال من مرة؟ واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعود. إذن إيكال 2. اش كتعني هاد جوج؟ هاد جوج هي اللي لقينا الفوق في لا موين دو بوبولاسيون اللي هي هاد جوج. دونك هنايا ضروري خاصكم تلقاو هاد لا موين ديال اكس بار ديال لي زيشونتيون خاصها تساوي لا موين ديال لا بوبولاسيون. ضروري ايكال 2. ضروري خاصك تلقاو هذاك الشيء اللي اوبسيرفيناه كيساوي لا موين ديال البوبولاسيون. فوالا. دابا كاين كيفاش تكالكيلي هادي لي كارتيب ديال اكس بار. عندها علاقه حتى هي اللي هي جديده عليكم، هي لي كارتيب سيغ غاسين دو ان. هادي لي كارتيب ديال اكس بار ديال ليشونتيون كتساوي لي كارتيب هادي ديال لا بوبولاسيون. كاينه غير وحده دوني ديال لا بوبولاسيون، وهذا لا طاي ديشونتيون اللي هو جوج، يعني كيساوي هو لا غاسين ديال 2 سيغ 3 اللي كاين لقيناه. ها هو لي كارتيب اللي كاين لقيناه ديال لا بوبولاسيون سيغ غاسين دو ان اللي هي راسين ديال ليشونتيون اللي هو جوج. فوالا. دونك غندوزو واحد الحاجه اخرى اللي هي البروبورسيون. غندوزو دابا لا بروبورسيون. دابا سالينا هضرنا على المويان، دابا غنهضروا على البروبورسيون. دابا بالنسبه لا بروبورسيون دوزيام ابليكاسيون ولا ابليكاسيون 2. دابا غنهضروا على البروبورسيون. فوالا. عندنا بوبولاسيون نفس البرانسيب، غير هو هنا غنهضروا على البروبورسيون 3. عندنا هنايا واحد بوبولاسيون، ولكن حنا بغينا البروبورسيون. ولكن البروبورسيون ديالاش بغينا مثلا نومبر بير، سيتادير بغينا النسبه المئويه ديال لي نومبر بير اللي كاينين هنايا. شحال نومبر شنو هو النومبر الزوجي اللي كاين هنايا؟ كاينه جوج. يعني الا بغينا يعني شحال النسبه المئويه هي واحد على شحال مره كاين؟ واحد جوج ثلاثة. يعني البورسونطاج النسبه المئويه ديالها بروبورسيون، ولا كنقولوا لا بروبورسيون هي 1، يعني واحد لي زوجي باغمي هاد 3، يعني 1 سيغ 3. هادي بالنسبه لا بوبولاسيون. دابا غنمشيو بالنسبه ليشونتيون. عندنا نفس لاطاي اللي هو ان ايكال 2، وغندير واحد ديستريبيسيون ديال لا بروبورسيون. غنتيريو عاوتاني لي زيشونتيون، بزاف ديال لي زيشونتيون جوج كيتكونوا من جوج. يعني نقدروا لو تيراج كيف ما قلنا قبيله افيك روميز، يعني غنتيريو واحد ولا واحد جوج ولا واحد 3. ونقدروا نتيريو عاوتاني جوج واحد ولا جوج 3 واحد 3 جوج 3. هنا حنا قلنا بغينا النومبر بير. هذا هو لا ديفيرونس اللي كاين ما بين هذا وما بين الاخر. بغينا النومبر بير، يعني العدد اللي خاص يكون النسبه المئويه ديال العدد اللي يكون زوجي. غنجيو هنايا ونشوفو. بالنسبه لهذا ما كاين حتى واحد زوجي، زيرو. هنا شحال كاين من زوجي؟ كاين واحد على جوج، يعني واحد على جوج. هنا شحال مع العدد الزوجي؟ زيرو. هنا كاين واحد عاوتاني زوجي، واحد على جوج. هنا كاينين جوج ديال لي نومبر بير، يعني جوج على جوج هي واحد. هنايا كاين واحد، يعني واحد على جوج. هنايا كاين حتى واحد، يعني زيرو. هنايا واحد على جوج. هنايا زيرو. هادي كتسمى ديستريبيسيون دي شونتيون
des proportions des échantillons. Proportion des échantillons. دابا اش غنديرو؟ وديما عقلوا على هاد اللعيبه، ديما عقلوا على الحاجه اللي هي البوبيلاسيون، لي بروبورسيون ديال البوبيلاسيون. خاصنا ضروري حتى هي نلقاوها كيفما استنتجنا كبيره لا مويان دي مويان لقينا ايكال لا مويان. خاصنا نلقاو لا بروبورسيون ديال لا بوبيلاسيون est égale à la proportion des échantillons. داكشي اللي غنديرو دابا، غنمشيو غنديرو لا مويان ديال بروبورسيون ديال هاد لي زيشونتيون كاملين. هاد اف درتها باش نفرقها على بي، يعني هادي فريكونس وهادي بروبورسيون بحال بحال. هادي ديال البوبيلاسيون وهادي ديال لي زيشونتيون. فوالا، يعني هنايا الا جينا نحسبو لا طوطال، عندك نص في نص في نص في نص، 4 نصوصه. فوالا 4 نصوصه، نص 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 نص، 4 نصوصه جوج. فوالا جوج بلس واحد هي 3. دونك هنا تخوا حسبنا الطوطال، 3 مقسومه على شحال؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 فوالا 9. دونك إتيكال 1 سيغ 3. هادي هي لا بروبورسيون اللي كانت هنايا ديال لا بوبيلاسيون. ما كتلاحظوهاش؟ دونك ديما خاصك تلقى واحد ليغاليتي ما بين هذاك الشيء اوبسيرفي اللي درنا ليه لوبسيرفاسيون، كنلقاو ايغال لا بوبيلاسيون ايغال لا بروبورسيون ديال لا بوبيلاسيون. دونك هنايا فريكونس est égal à proportion de la population est égal à 1 sur 3. هنايا غنكملو عاوتاني هادي ان اوتر ريلاسيون لي كارتيب ديال proportion est égal à quoi؟ هادي جديدة عليكم، غادي نعطيها لكم كقاعدة، هي racing de p fois q sur 2. C'est-à-dire racing ديال p هي proportion هي 1 sur 3 fois q. هاد كي معرفناهاش ماشي مشكل، انا نوري لكم كيفاش. هي كي عندنا واحد العلاقة كانت في probabilité كانت هي p fois q est égal à 1. Donc Q est égal à 1 moins P. و P عندنا اللي هو 1.3. دونك هنا غنرومبلاسيو اللي هادي كي هاد كي غنرومبلاسيها بواحد موان P، هي 1 موان P سيغ 2 اللي غادي تعطينا الراسينغ ديال 1/3 فوا 1 موان 1 سيغ 3 سيغ 2 اللي غادي يعطينا إتيكالا هادي هي الراسينغ ديال 1/3 فوا 2/3 سيغ 2 سيغ 2 اللي كتساوي لينا 2/3. وبسلام عليكم، ونتمنى الحلقة تكون عجبتكم. الله يعاونكم.